العيال كثير يا عمو، واحنا زاد عم يعني عندنا مصابين بالسلاح، يعني بالبيت بيركين في عندنا 4 5. نعم. وينكم سجينهم؟ نعم نعم. شلون يعني؟ عيالي يجون، عيالي يجون هون يسجلون. اجيبه يجي؟ اما هلق تسجيل بعدين تجون. عندي اثنين عجز يعني. عجز لا ما بيسجلون. انت الزوج شو اسمه؟ مشكلة. مشكلة تمام. مشان احمد. ايوه اخوه. طيب. زين بكره بنجيبه او يعني. ايه. قناة استاذ على قصي الاحمد، وائل الاحمد، محمد الاحمد. خذوا. يا رب. محمد وقصي ووائل. الزوجة مين؟ شو اسمه؟ ها؟ مين؟ زوجة مين؟ الزوجات شو اسمه؟ واحدة عبير. عبير الصيد. عبير شنو؟ الصيد. هي زوجة محمد. ايه. عبير؟ الصيد. وواحدة. هم ماخذين اثنين. ايه وهذول؟ هذول قصي الأحمد، مرته غصون الأحمد. شنو؟ غصون الأحمد. غصون. غصون. السلام عليكم. وعليكم السلام. غصون أحمد. غصون أحمد، ايوه. غصون أحمد. ايه. يجون، خلهم يجون. ايوه، وائل أحمد. لا. وائل. لا. وائل ربع. شنو؟ وائل الأحمد. الزوجة شنو؟ الزوجة ربع لابد. رفا؟ اللابد، ايه. احنا آخر مرة يعني ولا؟ طول بالك. هيك هيك اسم ما يطلع، لازم الهوية والرقم الوطني. ايه بجيب لك. تمام. طب وائل أحمد؟ وائل أحمد اسم دعم ما يطلع، غصون خلوا تجي. هذولا لا يجون غصون. ورفا؟ رفا اللابد. رفا؟ ايه. اللابد، رفا الزوج وائل أحمد. وائل أحمد. يجون. يجون، تمام. خلهم إن شاء الله. ايوه. طيب في عندي انا بس اثنين مصورين، عندنا نسوان يجوا بتريد هن يجوا. عجز شباب. عجز وياكن. عجز الهن ولد، الهن ايه الهن ما يصير. شباب شباب. ما تصور مشان يعطوك. نعم نعم. السلام عليكم. نعم ما يصير. هم مسجلين؟ لا. لا هم بعدين يجون. ايه التسجيل مو باين. مو باين. ماشي يعطيك العافية. وين عم هويت؟ تفضل. تفضل. يعني.